سلام، إن شاء الله تكونوا بألف خير بصحة جيدة. كما عودتكم حسب طلبكم على الماشينة كوندور تاع 8 كيلو اللي سقسيتوني بزاف بزاف عليها. أني جبت لكم درت لكم فيديو عليها كيف واش نقدروا نستعملوا كما قلتوا لي على لي كوات على كل ما يخص ماشينة كوندور. اليوم حنشوفوها بالتفاصيل المملة. برك البنات حبيت نقول لكم اسقاس مقاس. اليوم عام جديد وان شاء الله يجوز علينا بالخير. البنات كما شفتوا هذيك لي كوات اللي يتباعوا في المارشيات ولا في الحوانت يديروا 40-50 الف هكا ابوبخي. شوفوا درتها ودرت اندغا معاها باسكو خفاف هادوما، درتها اندغا ودرت مخدة صغيرة. تقدروا تغسلوا المخايد عادي يا البنات، تقدروا تغسلوا المخايد عادي. شوفوا هاي لك مخدة خيطها مع داك لو دغا صغيرة ماشي كبيرة تاع انفون. البنات ما ديروها في 48 الغيكلاج تاعها. انا الغيكلاج تاع مازال ما بديت الغيكلاج، راني سبقت الامور. ديروا دابور ديروا دابور واسمو ليسيف هذاك. عذرا على الديكالاج تاع الكاميرا باسكو ماشي انا كنت نكاميري وكنت عارفه داريا نخدم بالتريبي كوم. ما قدرتش هاد الخطره كيف يشدوها لي وما عرفوش يستعملوها. الو هذا يا لايف، انايا ما نديرش لايف، انا ندير كيما عودتكم انا ندير بينغو، وما في التعليقات نقولكم انا احسن واحد اللي نديرو بينغو تاع الليترات. هذاك اللي يتباع في الليترا يدير 13000 الليترا. تحبي تستعملي الليسيف هذاك تاع الحوايج اللي يتباع لايف، ولا انا القرعه تاع لايف مي المسحوق تاع هذاك تاع برا الريتلا كاين اغيال 10000، كاين بينغو يدير 13000 كيما وريت لكم هنايا. البنات ما ديروهاش في 48 الغيكلاج تاعها. انايا دوك نوريكم كيف درتها. تشعلوا العين بيان سور، تشعلوها هذيك العين ومن بعد يبداو الغيكلاج تاعها. تشعلوها ديروا اوبن هاوليك تاع 48 ما تستعملوهاش، ديروا تاع 38. 48 ستوندار انا ما نديرهاش. كاين غابيد كاين كوفرتور، ناس يقول كوفرتور اللي يديروا بهم تاع اونفون كوفرتور، انا نو ما نديرش كوفرتور، نديرها في الديليكا. ديليكا تخرج لك الحوايج نقايه بزاف بزاف وتخسم لهم لك بالطبع. وفيها الغسلة 2 خطرات 2 فوا. والنسبة تاع شوفوا فيها لافاج غنساج اسوغاج، يعني غسيل شفط وتنشيف. والبرك على اسمو الماء. نسبة المياه هي جاية من 3 4. انا ستلها من 5 6 نسبة المياه كما كنت تشوفوا البنات. ماذا بيكم تخلوها بالكاغ تاعها بالبلاستيك تاعها، باسكو لو كانت نحيوها اون فوا تبدا يقطر عليها الماء ولا ولادكم يمسوها بالماء تخسر لكم. يفو خلوها بالبلاستيك تاعها باش تحافظوا عليها لمدة أطول. هاو بدا يغسل، شوفوا هاو بدا يحبط الماء بالرغوة. وماذا بكم ديروا في السخون. شوفوا انا كل ما نغسل حوايجي بالماء السخون يخرجوا يشعلوا شعيل. ها ملي كاني وريت لكم البنات كما قلت لكم البنات اللي سقساوني اسكو تقدروا ديروا لي كوات، تقدري ديري كوات وحدها تاع اون بلاص، يعني تاع بلاصه وحده تقدري ديريها وتكون لاوات تاعها خفيفه ماشي ثقيله.
هاذيك تقدري ديريها تاع دو بلاص نو ما تقدريش ديريها، ونعطيكم كيفاش ديريها. ديريها الوقت تاعها يكون ديريها في ال 38 دقيقة. هذه تاع 38 دقيقة أنا بزاف بزاف نخدم بيها، نخدم بيها بزاف تاع 38 دقيقة تساعدني باسكو فيها زوج غسلات، وفيها تغسل تعصر وتنشف، تنشف لك بواحد الطريقة رهيبة رهيبة. كيما كنت تشوفوا، شوفوا هذا القماش، هادوما تقدري كيما من هاد القماش تقدري ديري دو، يعني تقدري ديري زوج دو بلاد، هي تغسلهم لك وتنشفهم لك عادي. بصح كوات لي فيها لاوات كبيرة ديري وحدة برك. فهمتوا البنات؟ ولي سقساوني على المخايد، تقدري ديري بالمخده، زعما تقدري ديري مخده مع غلاف غطا، زعما غلاف تاع دغاوز، تقدري ديري مخده مع غلاف. ولي سقساوني على لي طابي، راكو تشوفوا كيما تقدري ديري الطابي كيما هدايا. انا هذا الطابي تاعي تاع الصال دو بان، حاشاكم. شوفوا الطابي تقدري تستعمليه وديريهم، ديري من هذا النوع ديري 3، تقدري ديري 3. ودوك نوريلكم كيفاش لا ماتيير تاعو تكون كي تدوريه من اللور امبيرميابل. وجبت لكم نوع واحد اخر تاع الطابيات، شوفوا النوع هدايا تقدري هذا جاي كي السربيته، هذا تقدري تاني اختي الكريمه تستعمليه. وديريها في 38، تقدري ديري 3 الى 4 طبيات في نفس الغسله في نفس الوقت. تقدري ديري 3 هكا صغار، شوفوا راني زوميت لكم 3 طبيات كيما هذا النوع، ما يصرى لهم حتى شيء. برك تفادي هادوك لي طابي لي يتقشروا من اللور، هادوك اللي تقشروا من اللور تفاديهم، باسكو علاه تبوشيها لك. راني نقول ونعاود، شوفي هادوك اللي من اللور الكاليتي المليحه، ودوكا يتباعوا تاع الترك لا كاليتي تاعهم فريمون مليحه، ومن اللور امبيرميابل، يعني ما تمسيهم بالماء عادي ما يصرى لهم والو. البنات ان شاء الله تكون هاد لا فيديو عجبتكم وفادتكم، وانا على حسب التعليقات تاعكم راني عاودت لكم لا فيديو تاع الغساله تاع كوندور. البنات راح نكمل لكم السلسله تاع كوندور، يعني راح نوري لكم اكزاكت واش نقدروا نخدموا بها. ما تنسونيش الاعجاب، اللايك، وديروا لي اشتراك وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد تاعي. ونقول ونعاود اسقاس امقاس، وان شاء الله تجوز علينا هذا العام بصحة وعافية. الى الملتقى والى فيديو اخر البنات، والسلام.